كيف نتحدث عن الإصلاح المفقود؟ لذلك لا يوجد إصلاح بدون محاربة الفساد والمفسدين، لأن محاربة هذا الفساد هي معركة تبدأ بمؤسسات الدولة وبكل الأشخاص والمناصب والأسماء، خاصة في هذه الظروف العصيبة اللي قاعد تمر علينا من سنوات طويلة. ظروف اقتصادية جدا صعبة، وما أعتقد أن الحكومة وأعضاء مجلس الأمة من هذه السنوات اللي فاتت إلى اليوم مو ملاحظين هذا الوضع الاقتصادي الصعب. لذلك لا تنمية ولا عدالة اجتماعية ولا نهضة لهذه البلد غير بإزالة كل أوجه الفساد، والعمل الجاد ما يأتي إلا عن طريق ساحة الإرادة. ساحة الإرادة إذا طلع الشعب غصبا عليهم راح يشيلون كل هذا الفساد اللي بالبلد، وراح يتعدل كل أمور البلد. أما كل واحد قاعد في بيته تحت المكيف ولا في الحافة، ما في أي شيء راح يتغير بالبلد، ولا في حل في موضوع الحوار الوطني. حوار وطني بهذه الصورة مع الأسف أتحاور مع منو؟ أتحاور مع رئيس سلطة كان موجود في سنوات الفساد السابقة برؤساء المجالس الحكومية السابقة، كان وزير وشاف بعينه هذا الفساد وكان ساكت، وأصبح رئيس وزراء. مع الأسف حوار وطني مع رجل يريد أن يتنعز أو يعزل جزء من مواد الدستور، وهي مساءلة رئيس الوزراء أو صعوده للمنصة. يبون يغيرون في الدستور لمصالحهم الشخصية. هم عارفين ان في فساد بالبلد، عارفين ان في ناس اختلسوا من كبار وصغار، شيوخ وصبيان، ولكن مع الأسف إلى الآن الأوجه القديمة في استمرار على الأوجه الحالية.